سونيا نقادي ميك اب ارتست خديت الباك ديالي فنون تشكيليه في وجده في ليسي تكنيك. من بعد ما خديت الباك ديالي جيت لكازا باش نقرا ديزاين دانتيريور. من بعد تلاقيت مع راجلي تزوجت براجلي ابخي سا. حبلت بولدي ريان. من حبلت بولدي ريان كانت عندي واحد لا باسيون اللي هو المكياج بيرسونيل، يعني كانت تعجبني. ابخي سا مشيت خديت ان بتي كور دو مكياج بيرسونيل ليا، درت لو كور. من بعد لو كور لا شانس جات ان لو هازار انا عيطوا لي في اون بوبليسيتي هنايا في المغرب. مشيت درت لا بوبليسيتي. من درت لا بوبليسيتي فريمون دخلت يعني العالم ديال كي تنقولوا له لو بلاطو لو سيت صافي تماك كي قالوا لو كو دو فودر ديالي بور تو سكي تورناج وداك العالم ديال دونك فريمون عجبني هذاك العالم. ابخي سا راجلي كان خاصو يمشي يكمل لا فورماسيون ديالو في كندا، كان خاصنا نمشيو غير نقراو غير عام ونرجعو نورمالمون. الوغ مشينا افيك ولدي كان عنده عام، ريان كان عنده عام. مشينا فيو كنت بديت هنايا صافي تندير لي تورناج وعجبني الحال، دونك ملي مشيت قلت جو في مي سبيسياليزي وغادي ندخل نقرا سيريوزمون بروفيسيونيلمون. بيان سور سيتي فاسيل وماشي فاسيل. علاش؟ حيت انا وراجلي عندنا واحد ليسبري اللي هو يعني كنا مازال صغار ايتوديون، دونك ولدنا درناه في اون غاردوري، كنا عايشين فريمون انطوري ديتوديون. سي فري كنا الوحيدين اللي كان عندنا ان اونفون معانا، ما حسيناش بان سيتي ان هانديكاب، بالعكس كانت يعطينا واحد لو كوراج، واحد كيوت كي قال ما عليناش. ابخي سا من دخلت نقرا اول حاجه قلت لهم فوالا راه انا فريمون بغيت ندخل ندير السينما. وحقيقه هذا هو الجواب اللي كان قال لي لو بروف ديالي، كان قال لي بان سونيا ايكوت moi aussi j'aimerais bien travailler en cinéma mais le monde ديال السينما c'est un monde كلشي معروف عليه، c'est un monde fermé, c'est un milieu fermé. donc bien sûr انا واحد الانسانه اللي ما تنعرفش شي حاجه سميتها لا راسي قاصح، مي تنبغي شي حاجه خاصني ولا بد تندير كلشي باش نوصل ليها. الوغ شنو بديت ندير فريمون لي فورماسيون ديال اي حاجه سمعتها. قالوا لي فيها شي حاجه الماكياج يومين هنا نهار هنا، يعني غير بور ليسبور انني نتلاقى مع شي واحد اللي يكون في لو موند هادشي ديال السينما ويمكن له نعرف شي حاجه. ابخي سا بديت ندير لي فورماسيون الاولى الثانيه الثالثه فريمون مابقيتش عاقله شحال. واحد النهار وحده غندير فورماسيون غادي تقول لي سونيا اول حاجه خاصك تبداي بها هي السينديكا. قلت لها راه عرفت، ولكن السينديكا السميه ديالو ديال لي سينديكا ما موجودش في انترنت، خاصك فريمون تابيه سينو تو با فير ريشيرش، ما تيمكنلكش تلقى، خاص يكون عندك لو نون باش تمشي ليه. قالت لي فوالا كاين لو سينديكا ديال لوديو فيزوال ديال كندا، سيري ليه. مشيت عندها انا عاقله عليها وحتى تكون عاقله عليها عمرها ما تنساني. مشيت عند لا ريسبونسابل قلت لها فوالا بغيت، قالت لي الوغ، قلت لها بغيت نخدم في السينما. قالت لي ماشي بغيت نخدم في السينما وي ماشي قلت لها قولي لي كيفاش. قالت لي الوغ كيفاش فريمون يمكن لك خاصك تكون عندك، خاصهم يكونوا عندك دو فورماسيون. هذه دو فورماسيون سي ديال دو جور. الفورماسيون الاولى بان خاص تنقراو سيكوريتي، تنقراو يعني عامه باش نقدروا نحطوا رجلينا في بلاطو، خاصنا نكونوا دايرين هاد لا فورماسيون ديال دو جور. مي تنساليو هادي ديال عامه، خاصنا نديروا دو جور فورماسيون ديال لو ديبارتمون ديالنا، يعني بلا هاد الجوج ما معناش الحق، حيت نقراو السيكوريتي، تنقراو شكون هو الغيزاتور، شكون اللي تحت منه، باش نعرفوا ما تدخلوش غير هكا. دونك قالت لي هذه الاولى سهله كاينه بارتو، الثانيه اللي في الديبارتمون ديالي تدار مره في العام، اوكي تيداروا فيها 15 ايتيديون با بلوس. قلت لها اوكي قيديني، انا عاقله كنا في فيفري وفي لا فورماسيون في مارس، يعني كان شهر. قلت لها قيديني، عاود قالت لي ها ماشي بوحدك خلاص، راه بزاف ديال الناس اللي طالبين باش يتقيدوا، مي سي فيو كو سي ان نومبر ريستران في العام كامل، يعني خاص فريمون ديجا راه سي فول بيان سور شهر باقي لا فورماسيون، خاصك تستنى العام الجاي. الوغ فريمون هنايا خدمت كي قالوا القوة المغربية ديالنا اللي هي تك يعني تنعيط لها فريمون مسكينه، تنعيط لها ونصيفط لها لي زيميل، ونصيفط لها لي فريمون مسكينه زعما طبختها. تتقول لي écoutez madame, زعما عرفتي لي كنديان ils sont très carrés, écoutez madame, زعما si j'avais une place là je vais pas vous la cacher. تقول لها راه ما يمكنش، راه زعما المهم بقيت نعيط لها فريمون اون سيمين افون لا فورماسيون. غتعيط لي تقول لي سونيا جو سافيك زعما العام غطبخيني. جيت
trouver une place indésistement انت اللي خشيتك الاولى بون سي فري الزهر كاين ولكن بروفوكي لا شانس حتى هي مهمه الوغ تماك فريمون باسكو سي سور كو بالفرحه ديالي وهذا انني كنت غادي نتلاقى مع يعني لا بيرسون اللي تعطينا لا فورماسيون سي اون بروفيسيونيل ديال السينما يعني انسانه اللي خدامه عندها 20 عام ولا 25 عام ديكسبيريونس دوك ما غاديش نبقى نتفافى يعني لي كيسيون اللي غنسولهم ليها غيكون عندي الجواب ديالهم دوك من دخلنا بيان سور كنا اون ريفي يا توجور شاك اني 15 اللي تيحلموا باش انا قالت لنا شوفوا زعما باش نكونوا واقعيين لو موند ديال السينما لي جون اللي تيخدموا في السينما سي دي جون اللي تيتولدوا في السينما شنو تيتولدوا في السينما سيتادير تتلقى باسكو تيلمون ما كاينش الوقت في السينما في كندا او في الستازوني سيتادير تنخدموا فريمون دي زور فو ان لا بلوبار ما عندهمش عائلات ما عندهمش الوقت باش يديروا عائلات وباش هذا دونك فين تيتلاقاو ولا مع رجالهم ولا يقدروا يولدوا سي فريمون او سان ديال لو بلاطو دونك تتلقاها هي مع كاميرامان اولا مع شي تكنيسيان دونك ديما سي لو فروي ديال دونك هادوك ولادهم تيطلعوا دونك اوتوماتيكمون تتبقى داكشي علاش لو ميليو il est fermé après ça قلت لها اوكي ما كنت دابا شرحنا هادشي كامل قالت لنا ولكن قالت لنا ولكن دابا انا تيقيلوا صيفطوا ليا لي سي في دي سونتين دو سي في انا عمري ما تنشوف سي في ولكن الا كانت الضروره وخاصنا من غنقرا سي في عمري ما غادي اونكاجي اون ماكيوز يقرا اون فورماسيون هذا ولكن يمكن لي اونكاجي اون ارتيست بانتر انا تماك شديت في هذه النقطه علاش باسكو انا يعني قريت الفنون التشكيليه من ساليت من مشيت لكندا ديك ملي كنت نقرا كنت نرسم لي طابلو كنت نبيعهم في كي جي في واحد لي بحال لي سيت هنايا ديال المغرب تيدخلوا الناس تيبغيو يبيعوا ويشريو دونك تنبيع لي طابلو ديالي دونك قلت هذاك هو لو بوين كيفاش غادي ندير لصق لهذاك لو بوين بقيت نتسنى لا بوز عندنا معاها 2 جور دو فورماسيون تنتسنى لا بوز فريمون في لا بوز تبعتها فين غنمشي نتغدى داكشي ديال الصحراويات جونتي تبعتها فين غادي تمشي تتغدى دخلت خليتها تجلسات 2 مينوت ابخي دخلت زعما باغازار دونك قالت لي اسيتو افيك مو دونك هاني قديت جو يعني غادي ناخذها ساعه المكانه ديالي بوحدي ما بقيتش جو مي سو ريتيري دونك قلت تماك فين خاصني نلصق لها بان فوالا انا راني ماشي راه فوالا بديت نوريها لي طابلو قلت لها فوالا جو فولي جوست فو مونطري فو افي بارلي دارتيست داكشي قلت لها فوالا ها لي طابلو اللي تندير وكنت ندخل لهم الحجار وكنت ندير كنت ندخل بزاف ديال لي ماتيغ هذا فريمون صافي ما هضراتش رجعنا لو كور لا غدا فريمون حسيت بانك ولا ان بتي انتيري دو بلوس منها شي حاجه صافي عرفتي قسما بالله اون سيمين ابري غادي يعيطوا لي الو وي بونجور سونيا تا فوالا راه on vous appelle on a besoin de vous 2 jours pour واحد لا برودكسيون انا ما عرفتش لا شكون اللي عيط ليا باسكو سي لا برودكسيون اللي تعيط ما عرفتش لا شكون اللي تعيط ليا برودكسيون فين غادي تجي لي ستوديو ميل سي لي بلو غران ستوديو اللي عندنا تما في مونريال غادي تجي لي ستوديو ميل مشيت مع 3 الصباح ولا 4 غادي يبدا التورناج اي كون جو دي كو لي ستوديو تما يعني عالم مدينه بوحديتها دونك مشيت ما عرفت حتى حاجه يعني كنت ندير تنشفت شي حاجه مازال ما دايره شي ستاج ولا شي حاجه غنوصل انا ما عارفاش راسي فاش غنخدم غندخل غيقولوا لي فوالا فين حطوني تندخل غيقولوا لي فوالا ديبارتمون ديالك تما غندخل ان اونغار يعني اونغار عامر هيب لي ميك اب ارتيست حتى تنشوف سيتي في الفيلم ديال ايمورتال يعني سي دي سي لي فالي لي ماكيي من الراس حتى للرجلين داكشي سيتي زعما سيتي غرانديوز والله الا شدتني الدوخه تنقول انا شنو او بيان سور مضحكه هي لونجلي حيت دابا انا بغيت تيقوا ولا ما تيقوش انا ما تهضرش بلونجلي دونك غندخل غادي نلقى سي اون برودكسيون امريكان كلشي تهضر بلونجلي انا ما عارفه والو
ما عمري ما تحطيت في ان بلاطو طورناج حتى مويا ماشي عاد بديك لومبلور ديال حيت كاينين دي فيلم امريكان اللي تخدم فيهم ولكن دي بلاطو اللي صغار مي ايمورتيل راه سي راه لا ميثولوجي غريك وشي تنقز من هنا وشي تحارب من هنا دونك فريمون داكشي انا غندخل غتقولي فوالا انت شنو غديري. في الاول عطاوني ندير واحد الحاجه انا عاقله عرفتي دابا تنعاود لك الاول باش بديت عرفتي يلا حطيت البانسو ديالي باسكو كان واحد البانسو بحال تنصبغوا الحيط يلا بديت وغتجي واحد لونغليز من لي ميك اب ارتيست غتقولي تو ماتش تو عرفتي تتغوت عليه تنقول انا ما فهمتش انا ما فاهماش كاع شنو واقع انا مابقيتش بغيت نمشي بغيت الارض تحت ونتخشى بقيت بغيت نخدم عرفتي فريمون حابسه البكي انايا ما بغيت بون جات وحده قالت لها نو راه سا بروميير جورني راه ما خداماش ما ملف ويا المهم قلت لها عرفتي شنو تو دوا سويفر هادي وهما يقولوا لي شنو قالوا لي بون عرفتي شنو غنعطيوك واحد الحاجه عرفتي يلا حتى مازال عمري ما درت شي حاجه الوغ كانوا هادوك لي لو لوك ديال لي تيتون مع هذا كانوا وحدين تيلبسوا واحد لي بحال لي كاغول في وجههم. الوغ شنو كان خاصنا نديروا لهم ماكياج هنايا نكحلوا ليهم غير عينيهم باش ما تيبين دوك لي كاغول ما تيبغيو. الوغ نقول كيفاش فريمون جي اتيري لاتونسيون ديالهم انني ما كنتش نكحلهم غير هكا شنو كنت ندير لهم دواره هكا ودواره هكا كنت نرسم لهم دي سيركل بارفي دونك هما ما غيبانوش باسكو دايرين لي كاغول ولكن صافي فرابي كاع هذوك لي كاسكادور وداكشي ان لي زاني من بعد وانا تنتلاقى معاهم كل عام تيقول لنا ما عمرنا ما نساو داك الدواره ديالك اللي درتينا بحال ميكي هكاك مدورين هذا. الوغ انا قلت فريمون عندي 2 جور عاود خاصني ديك 2 جور خاصني نبين شي حاجه حتى نشوف عالم كلشي ماشي قلت فريمون غادي نخدم فريمون بالمعقول بيديا وبرجليا كيف ما كان بغيت غنبقى ديما في لو شون فيزوال ديال هذيك لا شيف اللي هي ديال لا فيغوراسيون بلا ما نلصقها باسكو توما سون انتيليجون الا بقيتي لاصقها وتندير لها هكا راه يعني غنبقى ديما في لو شون فيزوال ديالها انني تنخدم مي بلا ما دونك فريمون خدمت. Alors bien sûr c'était qui la chef de la figuration c'était هذيك البروف اللي جات قراتنا et le prof اللي جات قراتنا شوفوا زعما كيفاش ليستوار دارت باش انا تعيط ليا. البروف اللي قراتني هي لا شيف ديال لا فيغوراسيون جاها ان بروبليم دو دو توقفات كان خاصها تخرج دونك اللي كانت تحت منها هي اللي خدات البلاصه ديالها دونك بقاو بحال قلتي تيطلعوا الكغاد بقات ناقصاهم وحده. شوف كيفاش ربي ورضا يدير ولا ما عرفتش كيفاش تا هذيك القضيه فينالمون صافي عجبتهم الخدمه ديالي انا ساليت دوك لي 2 جور غادي يعيطوا ليا غادي يقولوا ليا سونيا واش عندك شي حاجه هاد السيمانه قلت ما عندي والو قالوا لي صافي اجي واش ديري معنا السيمانه من هذيك السيمانه بقينا حتى فريمون ساليت معاهم لو تورناج كامل دي موا دو تورناج. الوغ نعاودوا نهضروا ديما كاينه لا شيف ديال لا فيغوراسيون وكاينه لا شيف ديال لو فيلم كامل اوكي ديزاينر هي اللي تدير لو لوك هي اللي تتماكي لي رول برينسيبو. الوغ كانت عادي لا شيف كبيره سميتها انيك هذه فريمون ما تنشوفوها بعيده مع دوك لي ستار لي انتوشابل حيت واخا البلاطو راه تيكون فيه 1000 حتى 2000 تكنيسيان خدمت دي بلاطو اللي فيهم بلو دو 2000 تكنيسيان دونك انتوشابل. هذيك انيك لو ديرني جور عرفتي وحق والله العظيم لو ديرني جور مشاو كاع لي ستار ولي سيليبريتي ولي رول برينسيبو صافي رجعوا الميريكان بقات غير واحد لو تورناج ديال واحد لا سين ديال لا فيغوراسيون الاخرى دونك هي من سالا عاود باش نعاودو نهضر على التواضع ديال هذوك الناس انها من سالات ماشي زعما بقات في داك لو سيتادير في دوك لي لوج في لي كارافان نو صافي مشاو لي هذا جات عندنا جات فريمون ليسباس ديالنا فين حنايا تنديروا لا فيغوراسيون فين تنديروا لي او اون ماكي حنايا منين جات معنا داك النهار اوكي حتى هي هادي بيان سو ما قربنا ليها ما والو حيت كلشي تيخاف منها حيت سي نورمال هي اللي لونغاج جو سي با كيفاش ما كذبش عليك هادي ما عندهاش اكسبليكاسيون فريمون في لا فين ديال لا جورني بوحديتها تتهضر تتقول بون هادي سي اون كنديان تتقول بون دوما صافي سالينا التورناج اليوم اخر نهار مي غدا خاصها تجمع ستوك خاصني 2 بيرسون
هي تتهضر مع راسها وهي اللي تختار وهي اللي تجاوب راسها. يعني ما كاينش شي واحد اللي غادي بيان سور انا ما غاديش نقولها انا ما تنعرفهاش كاع. ما عرفتش كيفاش قالت لي واحد هذيك لا ماكياج معلومه الاولى لونجليز اللي قلت لك هذاك النهار كيفاش ما عرفتش. دوك فريمون لا غدا جيت يعني ستابيت لا شيف لا بيك شيف ستابيتها بوحديتي نهار كامل ديالي انا وياه تنجمعوا لي برودوي. يعني تيمكن لك تهضر معاه اللي ديك لا بيرسون اللي كانت اناكسيسيبل ولات فريمون يعني ابري سا عرضت علينا الغدا مشينا تغدينا ورجعنا. لو كوتي اكزوتيك ديالي وداكشي تتقولي راكونت ما قلت لها فوالا عاودت لها فوالا مون غيف فوالا كيفاش بديت بحال اللي عاودت لكم دابا فريمون عاودت لها ولا جي ان ماري تيقرا وفينالمون انا ديسيدي باش نبقاو هنايا او كندا باسكو عجبتنا لا في ولدي فوالا هذا كومون تو في فوالا صافي تماك قالت لي جي فيو قالت لي انا لي كونط روندو توصلوا لي où je sais que tu es une bosseuse et que tu veux et que Gatia et j'adore داك زعما لو كوتي بوزيتيف وكيفاش قالت لي tu sais quoi انا غادي نعاونك باش تولي سانديكي. هذه اول حاجه حيت نورمالمون on ne peut pas travailler في un film américain si on n'est pas syndiqué. كانوا خداو لي اون اوتوريزاسيون سبيسيال من عند لا برودكسيون باش نقدر ندخل ان بلاطو ونخدم فيه صافي. الوغ في غرو فيلم بحال هكا تيكونوا دي فوا دي ريشوت يعني تنساليو التورناج ابري 2 ولا 3 موا تكون خاصهم شي سين ملي تيكونوا تيبداو المونتاج اي تو تكون خاصهم امتي سين تيمكنوا يجيو 10 ايام يديروا ديك لا سين. الوغ منين جاو هاد المره سيتي ان جروب دو 9 ولا 10 ديال لي ماكيوز يعني فريمون لا شيف مع لي اسيستانت ديالها لا بيرسون ديال لا فيغوراسيون مع شي دو اسيستانت ديالها. عيطات ليا يعني بارمي وعيطات ليا في ان مومون اللي فريمون يعني ليفير اللي ما تتكونش يعني كاع لي ماكيوز كاين تبارك الله. دونك بحال قلتي وليت نطلع في لا ليست ديالها بشويه بشويه صافي. واش ما ايمي واش يعني ما يمكنليش نفسر لك ليكسبليكاسيون ديك الساعات كيفاش كانت. اسيتو جيتي لا بلو جون اوسي في لي بلاطو معاهم صافي. عيطات لي من عيطات ليا درت معاهم لو ريشوت وداكشي. دونك شافت الخدمه فريمون ما تنقول لا لا اي يعني لا لا اي يعني تيمكن نخدموا 18 ساعه تيمكن نخدموا 19 ساعه تيمكن لي نخرج نعس غير في الطوموبيله في الكوفر ديال طوموبيلتي باش نقدروا نعاودوا نبداو. ما يمكنليش حتى نمشي لداري ما عنديش الوقت باش نمشي لداري ونرجع ما عندناش الوقت يعني فريمون واحد عالم واحد اخر. ابري سا ميم با كلكو مو ابري غادي تعيط لي وغادي تقول لي فوالا عندي هي الشاف في هذا في ميروار مع جوليا روبرت وبغيتك تكوني معايا. سي كوم سا كو سا كومونسي. الحمد لله لو هذا لو سيركوي ديالي سي اون فو في لي فيلم امريكان ومن بعد راه الخدمه وتتبين الواحد كومون الي جيتي بوندون هاد لي زاني وانا في كندا حيت نلتقاو معاهم ديما كل عام سي لي ميم تكنيسيان باسكو هاد لي غرو فيلم تياخذوا كاع لي تكنيسيان ديال المدينه اي سكيتي عاود كي قالوا سيمباتيك سيتي لو كوتي فامي ديالي اللي ما كانش عند الاخرين. دوك كانوا تيجيو بحال شويه سي مينيون. انني جو سوي تومبي انسانت بولدي الثاني اليان في الفيلم مع جوليا روبرت اي فريمون سيتي لا فين ديال لا غروسيس ديالي يعني دوزت معاهم 8 موا 9 موا بقيت معاهم فريمون حتى لو ديرني جور ديالي. et c'était magnifique كيفاش عاوتاني لو فات انه يعني واخا انسانت جو لي سي با الي وكانت عندي لا بوسيبيليتي انهم تعطوني واش تبغي سوني تخرجي بكري. عمري ما تنقول بغيت نخرج بكري ديما جو ريستي جوسكا لا فان اي فريمون ما تنقولش اي مي اي تنقول مسكين من بعد تندخل صافي. دوك فريمون هكا وكانوا تعيطوا له لو بيبي ديال بلانش نيج باسكو سيتي ليستوار ديال بلانش نيج. اي سكي تي درول اوسي ديما تنعاودها تنقول ولادي لا بيرسوناليتي ديالهم بلي بيرسوناليتي ديال لي فيلم كو جي تورني لي دوزت بهم لا غروسيس. اي ولدي الثاني سي فريمون ان كوميك وعز عليه النشاط انهم فيكو 9 موا متى تكون 9 موا هذاك لو فيلم كان في الاخر ديال الفيلم تيديروا واحد الاغنيه بالهنديه فريمون بلو ريتم هندي باسكو الرياليزاتور سيتي هندي et que couper tourner couper فوق ما كان الكوبي عرفتي كلشي تتكون ساكته قسما بالله في المسا تبدا ديك الموسيقى كلشي تتبان له كرشي هكا تتزعزع دونك سيتي درول سيتي
المضحكه هي انني فريمون ما تنعرف جو بارل با انجلي. ما عرفتش علاش، واش سي بسيكولوجيكمون فراسي باسكو دوزت معاهم بلوس دو 8 طون، انا معاهم في لي تورناج راه تندوز معاهم دي 4 موا دي 3 موا نون ستوب هي مع لي زاميريكان اس سا مارش با، ما بغاتش تدخل ليا. دوك خدمت واحد الحاجه اللي هي الاشارات، فريمون خدمتها بزاف، وخدمت واحد الحاسه واحده اخرى لوبسيرفاسيون، انه قبل ما تجي تقول لي انك باغا مني شي حاجه وتتمشي نديها لك غير بالخلعه باش ما يطلبوش شي حاجه ولا نعرفش. اي دي فوا كنت نفهمهم وحق الله العظيم بالخلعه تلمو مخلوعه. وفي كل بدايه ديال ان تورناج قسما بالله تنقرا الايه الكرسي تنقول يا ربي كل نهار يخرجوا على خير، باسكو تنخاف لا تمشي توقع شي حاجه و ils vont me refuser à cause de l'handicap ديال l'anglais. اي مره فريمون انا في البلاطو وانسنت في هذه ديال جويا روبرت، والبلاطو فريمون تيكون كبير والرياليزاتور تيهضر بالبوق باش كلشي تيسمعوا، حيت باسكو تيكون بعيد تيقول لي خرجي. ما قاليش سونيا، دوك ما عرفتش مع من تيهضر كاع، ما عرفتش كاع مع من تيهضر ولا شنو تيقول كاع. عرفتي كلشي ترتق بالضحك في البلاطو باسكو عارفين تيقولوا له سونيا با انجلي عاد مشاو. انا تندير لي غوتوش ديالي ما هياش هاد كيفاش خدمت في اكس مان. الاكس مان الاول كيفاش خدمت مع سي لو سي في ديالك اللي تيبدا يهضر، وسي لي هادو لي شيف دو ديبارتمون تعرفوا كيفاش تخدم. هادو سي دي فيلم خاصهم الزربه، خاصهم بزاف د الحوايج، عندهم دي كريتير. لو فيت عاود انني صم بكم، سيتادير ما تنخرج عمري وما سمعوني تنخرج الهضره اولا تنوصل اولا، باسكو سي تري طونطون اننا تنطيحوا مع لي سيليبريتي، تنسمعوا بزاف د الحوايج سورتو في هذاك العالم في اوز ايتازوني ولا او كندا، راه تخرج غير انفورماسيون راه تبو غاني ما عرفت شحال بها. دوك اي سيتي لا شيف، سيتي ما شيف يعني اللي بديت معاه من الاول. دونك سكي في كو داتني معاها لا لوج، وفريمون دوزت اكس مان الاول معاها في لا لوج. سيتي شي حاجه يعني اكسترا اوردينير. انا تنشوف زعما لي بروميي رول معانا، وبواحد يوك جاكمان بواحد يعني بواحد لا سامبليسيتي، شي حاجه خطيره. ملي تشوف زعما اون بيك ستار بحالو تيتمشى حتى هو بحالنا عادي. انا عاقله تنشوف الصباح قبل ما نبداو التورناج تيكون تيدير لو سبور ديالو غير بالتقاشر في الارض، مازال حتى الضو ما طلعش. تيدير معنا دي لي زانيكدوت. عاود علاش يوك جاكمان شي انسان اللي فريمون ايما ماركي شنو دار معنا في اكس مان الاول. الوغ مشى دار من سالينا التورناج، مشى دار ان دون بل مليون دولار لان اوبيتال بور انفون، وبسميت شكون دارها؟ بسميت كاع لي تكنيسيان اللي حنا خدامين معاه في داك لا فوي ديال سيتادير اللي خدامين معاه. مشى دار يعني داك لو دون بسميتنا. يعني جي تروفي سا زعما شي حاجه كبيره بزاف. شنو عاود كان تيدير؟ كان كل جمعه بون ماشي حيت الجمعه، حيت الجمعه كل جمعه شنو كان تيدير؟ تيمشي يشري ورقه ديال اللوطو. اوكي اون ايتي 2000 تكنيسيان. الورقه ديال اللوطو ب 2 دولار. اوكي تيشري 2000 وتيبقى يفرقهم وتيقول لنا اوكي يعني تنتمنى لكم لا شانس بحال اللي جاتني. يعني دان كوت واحد تيولي مليونير ملياردير. يعني جي تروفي كو سي مانيفيك هاد لو بارطاج. شنو عاود ابري في لو ديرني تورناج اون ايتي اون بتيت ايكيب الحمد لله. كنت معاهم في لا بتيت ايكيب. الوغ هو الي استراليان، مشى جاب ان ريستورون استراليان، يعني فريمون رحلوا الريستورون وجابوه لنا البلاطو بلا ديكوراسيون بكل شيء pour nous remercier. يعني دي تروك اللي tu peux pas c'est des trucs qui te marquent dans la vie. ومنها باش تعلمت واحد الحاجه اللي هي لو بارطاج، حيت من جيت هنايا جو بارطاج تو، جو بارطاج ما في، جو بارطاج لا فورماسيون. سيتادير كون جو فورم تنعطيهم تو دو موا، يعني كاع داكشي اللي عارفه بالا جوسكا زد تنعطيه لمي ستوديون. علاش؟ باسكو علموني هذاك الناس لو بارطاج، وصلت فين وصلت غراس انهم كانوا تيعطيوني هذاك الشيء كله. اي سي بور سا كو انا جو في لا ميم شوز، وما تنخافش انا نعطي كل شيء حيت الارزاق بيد الله. ولكن حيت هذيك هي الحاجه اللي وصلتني وغادي تخلي بزاف يمكن اللي غادي يوصلوا بلا ميم مانيير. كلشي يسولني هذا السؤال،
علاش اصلا خليتي هادشي كامل ورجعتي للمغرب؟ علاش رجعت للمغرب؟ رجعت باسكو مي بارون داروا بزاف عليا، يعني باش كيفاش وصلوني وكيفاش ايزون كرو اون موا، وكيفاش يعني من قلت لهم بغيت ندير الفنون التشكيليه ما قالوليش لا. الوغ زعما انا عندي مون بير زعما تبارك الله سي ان اركيتكت، يعني كان يمكن له يقول لي لا خاصك ديري ان باك سيانتيفيك ولا نو فريمون تاقوا بيا وتاقوا فيا. دونك نهار اللي جات تقلبات كي تنقولوا الايه وبغاونا نرجعوا وبغاونا نبقاو وحداهم، بغاو وليداتي يدخلوا ويبقاو وحداهم، يعني سون زيزيتي فريمون سيتي. وبغيت وليداتي يدخلوا ويترباو شويه في المغرب، يعرفوا حتى هما المغرب، يعرفوا التقاليد ديالنا، ويعرفوا باسكو عاود ملي تبقى تكبر في داك البلاد من الصغر صعيبه. جو بريفير تكمل مي تكون واحد لابارتي ولا بد في المغرب. منين ندخل المغرب الوغ انا عمري ما كنتش ندير لي مارياج في كندا، كنت فريمون غير في هذا. منين دخلت المغرب لي مارياج سي ان تروك اللي كنا موحشينهم بزاف في كندا، وبغيت فريمون هذا العالم، تعجبني نخدم بالليل، تعجبني النشاط وتعجبني النشاط. دونك قلت غادي نبدا بلي مارياج فريمون. الحمد لله درت زدت واحد لاتوش ديالي اللي هي انني سيتادير في شاك مارياج انني تلبس لا توني. في الاول سيتي جوست باش بور مو فير كونيتر، يعني بديت تلبس اللبسه وتنهبط مع العروسه بور لا كوتشي في العرس ديالها، يعني باش تنحاول نقول لها شنو خاص يدار. يعني رديت هذاك العرس بحال فيلم، يعني كنت نخدم في الفيلم بحال خدامه في العرس بحال خدامه في شي فيلم. يعني تنقولها فوالا ها لي كاميرا كيفاش، ها حاولي هذا، تندخل شويه في لا لوميير، تنقول نو مي تكون بحال بالعماريه داخله من الاحسن هاد لا وليت تندخل. يعني داكشي اللي تعلمت رديت العرس فيلم. وسي بور سا كو تنقولها حتى يعني الرجال وهذا من تيكونوا دي فوا تيكونوا بحال دابا تيعراقوا اولا تيكون عندهم جبهه شويه تبريي وهذا، تنقول لهم دابا نتوما خاصكم تقولوا راسكم بانكم نتوما هنايا لو بحال قلتي لا ستار ديال طون فيلم، راه انت هو لا ستار ديال هذا الفيلم، حيت سي ان تورناج، سي دي فوتو باردون سي دي كاميرا، دونك سي ان فيلم تيصاوبوا لكم في الاخر. دونك انت شنو داك انت راك لا ستار ديال الفيلم ديالك، دونك خاصك تكون نتايا. دونك تنديروا له حتى هو لونتي شاين، تنحيدوا له ديك لا بريون، تنخليه تنردو حتى هو ان ستار في الفيلم ديالو. دونك هذه فريمون هذا هو لو سكري اللي خلى ان يعني الحمد لله بديت نتشهر بهذه الطريقه والناس عجبهم هذا لو كونسيبت. المستقبل ما يمكنناش نضمنوه ولكن تنخدموا عليه، وديما تنحط دي بوين شويه بعد باش نبغي نوصل لهم. يعني حياتي هكا ديما سي دي بوين شي حلم بعيد تنبغي نوصل ليه، تنحاول ندير باش نوصل ليه. دونك فريمون عندي لي بروجي بزاف، وبيان سور عندي ما فامي كي تري امبورطون حتى هي بور موا، ولي تيساندوني بزاف منهم وليداتي الله يخليهم ليا. دونك متبعيني في الحماق ديالي باسكو دي فوا تيقولوا لي شويه عندي شويه ما وقعش شويه، دونك متبعيني وتيثقوا فيا وبوغ سي ان ريف حتى هو، يعني هذا العالم ديالنا حلم وتمشيو ليه. ولكن مي كاينه حاجه لو كونساي، عندي ان كونساي اللي غنبغي نقوله اللي هو الا بغينا شي حاجه توصلوا ليها. يعني بعد المرات تنقولها وتيقولوا لي لا ولكن تنبغيو وما تنوصلوش. الزهر وي ولكن الزهر اون لو بروفوك، يعني الا خدمنا عليه فريمون ولا حطينا كاع ليه الشانس. هاني كي قلت لكم يعني كان يمكن لي عمري ما نطيح فيه، ولكن ماشي جيت وطحت فيه ودق عليا، نو راني دقيت ما عرفتش شحال من باب وخدمت فريمون بزاف باش نوصل لهاد لو بوين. وانا تنقول ربي الا كان الواحد لا كان مزيان والحمد لله نيته زوينه ونقيه وتخدم سي سور كو ما تيخيبش. زعما هادي انا نسني لك عليها اليوم غارونتي ما تيخيبش، ربي عمره ما تيخيب. دونك هيا سونيا نقادي ياك يمكن نشوفوا باغ اكزومبل هذا سيتي لو ديرنيي اكس مان.